mal à te réveiller. Voici ce que t'as raté ce matin entre 7h et 9h. Alors غتسمع غادي نهضروا على لي غيف ديالنا ديال لونفونس ديالنا. ملي كنا صغار كنا ديما كنحلموا بشي حاجه، سوا كنقولوا ملي غنكبر غادي نولي بيلوت، كنكبر ما كنوليش بيلوت تنقشد الارض، سوا تنقول غادي نولي طبيب ملي كنكبر ما كنلقاش خدمه، سوا تنقول انا ملي غنكبر غنولي لاباس عليا، ملي كنكبر ما تيوليش لاباس عليا. ليلى كيم. Moi, quand j'étais petite, je voulais être une star. Mais tu l'es, ma star. Oh, c'est gentil, c'est mignon, c'est vrai. Je me dégage de l'amour à ce alors. Je suis trop mignon. Franchement. Ouais, fado du standard. Star d'Alèche, mais je sais pas. Mais star. Hein? Star de la starter, parce qu'on va voir quoi démarrer. Oui, fado du standard. Oui. Est-ce que c'est le rêve d'elle que tu serais là? Ah non? Déjà le malaise. Donc j'avais pas de. فاش كنت صغيرة كنت باغا نولي فيفي عبدو. كيفاش بتولي فيفي عبدو؟ فاش كنت صغيرة فيفي عبدو. سي فري كنت انا كتبغي نولي واحد الانسان. انا نقول لك دابا شويه علاش بغيت تولي فيفي عبدو؟ Quand je la voyais danser, c'était magique. انت دري صغير نورمالمون كان خاصك تنعس مع 8 د العشيه، ما خاصكش تبقى تفرج في دوك الافلام. كنجلس حدا ماما كنبقى نتفرج فيفي عبدو، اللي تي جولي افيك لي شوفو لون وكتشطح بحال هكاك. كيسالي الفيلم كنمشي كنشد بزاف ديال لي فولار كنديرهم في السروال وكنبقى جيسي دونسي. لا كنشد بزاف ديال لي فولار باش ندير بحال هذيك لا جوب ديالها وكنبدا نشطح قدام المرايه. تيجي بابا تيقول لي سيري تنعسي. وي هذا هو الريف ديالك. ما حققتيش، ما بديتيش كتشطحي دابا؟ الحمد لله اللي ما حققتوش. الحمد لله اللي ما عرفتش نقول لك. الحمد لله اللي ما حققتوش. فوالا جو بو دير سا. نتخيلك دابا انت جالسه كتشطحي والمهنه ديالك هي شطاحه بروفيسيونيل. دابا كتشطحي بلا فوا ديالك. وي تنشطح بلا فوا ديالي. حسن الحمد لله. الحمد لله على سلامتك. الوغ لو ريف ديال مهدي على رياليزاسيون ملي كان صغير شنو كان باغي يولي؟ يقول لي في لو كاس كان باغي يولي لاعب في كره القدم. سي مينيون. مازال ما كملتش حقيقي، صديق حيت هو كيلعب كره ولكن ماشي حقيقي. وي نو وي نو عادي. بريسك فهمتي، بريسك لاعب كره القدم. Bref, moi quand j'étais petit, j'avais un rêve. هو جوج ديال لي ريف. واحد هو نولي واحد السيد، لا نقول لكم دابا شويه شنو هو. اي لو ريف الاول كنت باغي نكون كان هذوك اللي كيجمعوا الزبل، الطروات، الكاميوات، نكون ركب اللور، لان كان كيستيب مانيفيك هذوك اللي كيركبوا اللور، تيجيني بحال لي سوبرمان. Ça doit être très amusant. لا mais c'est vrai. Le rêve الثاني c'est que je voulais être واحد السيد، je sais pas si c'est une référence باش نولي هذاك السيد ونولي مايكل جاكسون. Ça me rappelle des souvenirs, Michael Jackson. T'aurais été Michael Jackson, je me serais mariée avec toi. Mais je voulais changer de couleur et tout. فهمتي بغيت ندير بحالو، بغيت ندير شي بحالو، كنت كنشطح بحالو. Enfin presque. Enfin pas du tout. Pas du tout. Voilà. Alors تنتوما شنو هو الحلم ديالكم ملي كنتو صغار؟ شنو كنتو بغيتو ديروا ولكن ما تحقق لكمش هذا الشيء؟ 05 22 36 10 36 05 22 36 10 36. شو عند سعاد؟ كنت عيطنا من الدار البيضاء. صباح الخير سعاد. صباح الخير عماد. شنو لو ريف ديالك ملي كنتي صغيره سعاد؟ فاش كنت صغيره كنت كنحلم نكون ممثله. كنت تاثرت بالمسلسلات المصريه والافلام المصريه بزاف، وكنت كنمثل راسي في الدار وكنت شغوفه بالتمثيل. وخاصك تعرفي وي سير تفضل. ولكن ملي كبرت وشفت المسلسلات المغربيه والافلام المغربيه صراحه حمدت ربي ما وليت ممثله صراحه. ولكن سعاد دابا واحد القضيه عندنا، واحد لابارتي في حياتنا ديما كنمثلوا دي فوا بحال دابا فدوا دو ستاندار لا اون ديكلاراسيون بيتيت كتمثل ماشي بصح. دي فوا كنقدروا نمثلوا على شي واحد. لا انا كنهضر على التمثيل النيت ديال بصح اللي زعما كنشوف. لا اللي بغيت نقول لك زعما تو بو اكزيرسي لو ميتي ديالك واخا ما درتيش بروفيسيونيلمون تقدري تديري في الحياه ديالك. ولكن الانسان كيحلم انه يكون ممثل باش يتشهر، باش يوصل يعني الرسائل عبر الافلام والمسلسلات وداك الشيء. ما داك التمثيل الاخر اللي بيناتنا هذاك الشيء راه كلشي كيديرو بيناتنا. سعاد الممثل غادي يوصل من الرساله، راه السيناريو اللي كيحطوا ليه كيمشي ديالو وكيتخلص عليه. بزاف ديال الرسائل ممكن يتوصلوا في البلاد في المغرب، بزاف ديال الرسائل، بزاف ديال المشاكل. هادشي ماشي وفات ماشي الممثل اللي كيديروا، وفات سي لو سيناريست والمخرج اللي كيحطوا الفيلم من الاول. لا خصك تعرف انني كنت في الاول كنحلم انني نكون ممثله، ولكن من بعد بدات كتطور الامور الكتابه واخا. وعلاش ما مشيتيش حتى الاخر ديال الحلم ديالك؟
دابا ما عندناش مخرجين صراحه مغاربه، واخا تكتب شي حاجه لا لا كاين مخرجين اللي في المستوى. وناخذ غير هكا نبيل عيوش باغ اكزومبل، نور الدين الخماري، نبيل الحلولي كان قبل بزاف ديال المخرجين، وما ذكرش بزاف. ابراهيم الشكيري باغ اكزومبل، غوتو كابول في المانيفيك. ما كاينش مخرج اللي دار شي حاجه واثرت في المغاربه. نعطيك باغ اكزومبل غير لو ديرني فيلم ديال الطريق الى كابول، 3 سنين هو في السينما ومازال الناس كيمشيو ليه دابا. هذاك لا ماشي Chevaux de Dieu ديال نبيل عيوش، il est sorti aux États-Unis d'abord. Il est dans les salles de cinéma aux États-Unis. لا واش داكشي كاين في المغاربه؟ كيفاش كيمثل المغاربه هذا؟ المغاربه واش تفرجتي في الفيلم ديال خير الله؟ دايوغ الذكرى غدا ديال 16 ماي، وكنترحموا على دوك الناس اللي توفاو في داك لي زاتونطا اللي كانوا في ذاك الوقت، وهذا الفيلم كيهضر على هذا الشيء. دونك كيفاش كتقول بان هذا الفيلم ما كيهضرش على المغاربه؟ المشكله ديال المخرجين ديالنا هما تيهضروا على حاجه وحده، غير كل واحد بطريقته. راه كاين بزاف ديال المواضيع اللي المخرج خص هذا يهضر على موضوع واحد اخر، يهضر على موضوع واحد اخر، بحال التاريخ ديالنا كاع ما كنعرفوه كاع. واش عمرك شي واحد هضر على مثلا عبد الكريم الخطيب، هضر على داكشي اللي كيوقع شحال هذه الحرب اللي كانت بين الاستعمار اللي كان فرنسا استعمرت المغرب، التاريخ. شوف غير في تركيا كتهضر على حريم السلطان يعني، وفي انجلترا كيهضروا على يعني الملوك القديم. يعني ممكن تعرف التاريخ ديال العالم كله الا ديال البلاد. زيد كمل. كيفاش غادي يعني هذاك الحلم اللي تتحلم، سورتو اللي كيحلموا انهم يوليو ممثلين ولا مولدار ولا هذا، ما كتعطاوش فرصه اللي يبرزوا المواهب ديالهم. وعلاش دابا انت ملي لقيتي هذا الشيء ما كملتيش في الحلم ديالك باش ديري هذا الشيء اللي كتقولي ما لقيتيش؟ انا كتبت الفت واحد القصه، ولكن ما كاينش غادي يشدك يديك داك الشيء فيه يعني ماشي غير اجيو ديال داك الشيء وحطيتي يديك وما خليتيش الحلم ديالك كيكمل. بصح دونك هذا صافي بزاف ديال حيت عرفتي علاش سعاد المواضيع سعاد، حيت ساهل باش نقولوا ما مزيانش وكل شيء خايب وكل شيء ما مزيانش، وحنا كنجلسوا كنقولوا ما قدرناش، ما بغاوش يديروا لينا، ما عطاوناش، ما درناش. ما قلتش كل شيء ما مزيانش. Non mais tu as abandonné tout simplement. Tu as abandonné. انت voilà. انت فرطتي. شكون كيعاونك يا لا حتى واحد ما تيعاونك، كتعاوني راسك. انت كتقلبي على راسك باش توصلي داكشي اللي بغيتي. صافي واخا بلاتي انا عندي شنو داك الكاس تاعي الله يحفظك، مازال خصنا نكملوا. زيد تفضلي سعاد، مرحبا. لا الفت واحد القصه يعني مثيره بزاف، وما عمر شي واحد ما تطرق ليها من المخرجين المغاربه، سورتو اللي كيديروا مسلسلات، ولكن ما غيخرجهاش المخرج كيف ما بغيت انا. يعني كيف ما كنحلمها انا تكون ويشوفها المشاهد المغربي ويتاثر بها وحتى هو يبكي مع دوك المشاهد، كيفاش غيخرجها بهذيك الطريقه؟ وعلاش كيهضر هذا الشيء هذا؟ كيهضر على اطفال الشارع. داكور، زيد ديفلوبي شويه الفكره ديالك. هي قصه ديال واحد البنت تجمعوا فيها بزاف ديال القصص، بزاف ديال حيت ملي هضرت مع الدراري اللي في الشارع والناس اللي تحكوا بهاد الاطفال هادو بزاف. وما عقلتيش يعني الفيلم ديال علي زوا؟ لا بعيد، لا علي زوا في شكل، ولكن هاد القصه في شكل واحد اخر، حيت هي عباره على مسلسل يعني. ولكن هاد الفكره تطرقوا لها. نبيل عيوش il a vécu dans la rue avec les enfants. فكره في شكل، هذيك فكره في شكل، وهذه فكره في شكل واحد اخر. نبيل عيوش خدا اطفال من الشارع، انا بغيتني اطفال عاد غيخرجوا للشارع. سعاد فهمتي، انا غنصوت عليك الا بغيتي تولي وزيره الثقافه. صافي صافي نمشيو لتمارا معنا غيزلان. صباح الخير. صباح الخير. صباح بخير. الوغ قول لي غيزلان، اشنو لو ريف ديالك ملي كنتي صغيره؟ كنت كنحلم انني نكون انفيرميير. انفيرميير سي لو ملي كنت صغيره كنكتب لي زوردونونس وكنكتب، فهمتي، كنلبس طابليه وصافي هذا هو الحلم ديالي. ودابا شنو درتي؟ حقق. tu es infirmière دابا؟ وي. شي مال سي بيان. ما فاش شي واحد حقق الحلم ديالو في فوالا. tu es satisfaite؟ ملي كتحلم بشي حاجه وكتبغيها تحقق لك، راه فريمون كتحقق. satisfaite؟ وي جو سي تري ساتيسفايت. بارفي. معنا من النرويج زهير. صباح الخير زهير. الو السلام عليكم. صافا سي زهير، كلشي مزيان؟ صباح الخير. صباح الخير عليك. الوغ شنو هو لو ريف اللي كنتي بغي دير، الحلم اللي كنتي تمنى ديرو ملي كنتي صغير وما تحققش، سوا في الخدمه سوا في حياتك اون جينيرال؟ الحلم ديالي الاول هو اللي كنت باغي نهضر معكم وما كيشدش ليا التليفون. ملي كنتي صغير حنا ما كناش ديك الساعه سي زهير. القوالب زهير
زعما كنهضروا على الحلم ديالك ملي كنتي صغير اموان كنت باقي صغير ما عرفتش ملي كنت باقي صغير ما كانش عندي شي حلم. C'est triste. Non, c'est triste comme auditeur, c'est triste comme moment de radio. Tu te sens seul dans. Que تحسب راسك سي زهير. باش كنتي كتحس بالطفوله ديالك؟ ما كتحس والو زهير. باش كنتي ما كان عنده والو زهير ما كان عنده حتى شي حاجه. وستوندار معنا هند. صباح الخير. صباح الخير اسي عماد. لا هند لاباس؟ لاباس. هند شنو الحلم ديالك ملي كنتي صغيره؟ شنو كنتي بغيتي ديري؟ شنو كنتي بغيتي توصلي؟ انا سيدي كنت باغا نكون اون دانسوز ايطوال. جو كومبرون. كتعرف شي حوايج في هادشي ديال الشطيح؟ وي. وفي الاخر ما حققتيش هادشي اللي تمنيتي؟ لا حبست صغيره كنت ندير لا دانس فاش كنت صغيره ملي كبرت صافي. ما درتيش لا دانس دي كلاكيت او ميم طون؟ لا. Tu sais que Lady Di المرحومه Lady Di كانت بروفيسيونيل في الشطيح ديال الكلاكيت. سي بيان. واش هذاك الشطيح؟ لا مي سي سيريو والله الا كان واش هذاك هو الشطيح؟ كاين سي ان بو دردك ديالهم. لا كل واحد كيفاش كيشطح بالكلاكيت. شفنا شوف. دايوغ ملي كانت مع الشيفور ديالها وكان باغي يديروا ان تيست دو دانس دو كلاكيت وما سالش الله. عين كنشكرك بزاف. واش نقول لك il est jamais trop tard pour mieux faire. الا بغيتي تعاودي ترجعي لو ريف ديالك مي با بروبليم. لا دابا شويه كبرنا. واش نقول لك ما يمكنش واخا تكوني ما واخا شحال عندك كاع 103 102. ديكلاراسيون دامور. اما دابا غادي نمشيو لاكادير معنا ابراهيم اللي كيعيطنا على 0522 36 10 36. سي ابراهيم كي داير لاباس؟ الحمد لله. الوغ ابراهيم قول لي اشنو الحلم ديالك ملي كنتي صغير وما تحققش؟ باغي نولي كويري. بغيت تولي كويري؟ دابا وليتي كتكور كسكسو. هي راه مشيت لعبت مع المينين ديال الحسنات اكادير وزيد ولكن خرجت عليا الكره تخرجت على الدراسه ديالي. علاش شحال بقيتي كتلعب كره ابراهيم؟ نلعب الكره تقريبا راه 20 عام ديال الكره. 20 عام ديال الكره مع حسنية اكادير؟ لا ماشي تلعب مع حسنية. نعم. ولكن باغي نولي كويري يعني الحلم ديالي باغي نولي كويري. كان تلعب مع النيم والكاردي حتى وصلت كاع قربت كاع للجنور ولكن خارج عليا الكسل. وعلاش ما كنتيش كتمشي لونطرينمون؟ هي ما تنحبش ديك لونطرينمون بزاف كنبغي نولي. انت بغيتي تدخل ديريكت في ماركين انت هادشي اللي بغيتي انت بغيتي تولي رئيس الفرقه. كل صباح 7h 9h la radio ça te change le réveil. Alors دابا غنهضر لكم رابيدمون على 5 ديال الحوايج اللي كيبينوا بانكم فريمون ما كتلبسوش مزيان. لو لوك ديالكم il est vraiment pourri. C'est vraiment entre parenthèses. Non mais c'est vrai واش كتلاقاو دي فوا مع دي جون هو ما تيقول لك لابي نو في با لو موان ولكن واش كتلاقاو مع دي جون لا لابي في لو موان. دي فوا المظاهر كيخليوك باغ اكزومبل الا كنت انت كتبيع شي حاجه المظهر ديالك تيخليك تبيع ديك الحاجه رابيدمون كي الا كنتي جاي محرتق. Non mais tu te souviens la vidéo que je t'ai montré avec le monsieur qui fait semblant d'avoir un malaise هذاك اللي كان لابس مزيان il a été sauvé rapidement. الاخر لا خلاوه يموتوا 10 fois. سي فري هذيك لا فيديو اللي ديال البارح ديال البارح اكزاكتومون. فهادو دي ستاندار. انا ما كنعطيش اهميه للحوايج جو مابي افيك سكو جي كنلبس داكشي اللي عندي. بعض المرات كترشق ليا تنشري شي حاجه مي بون ما تجي عندي en deuxième degré la vérité. Parfait. Alors غادي نمشيو لو 5e سين. Numéro 5. ملي كدير حوايجك مصبانه ما كيصبنوهمش ليك تيحرقوهم ديريكت. Numéro 4. ميم ستيفي واندر دالك لا رومارك بانك ما كتلبسش مزيان. Numéro 3. عندك ان ستيليست اكستراوردينير سي لو ميم اللي كيلبس ستاتي. Numéro 2. واخيرا بعد 3 سنين وانت كتسنى خدمه جاك ان بوست مي بارابور الحوايج اللي كتلبس تيلمون شافوك كتلبس مزيان كون عندك ان سوبر بوست في الاولى. Numéro 1. مي توب دو شي توب لا ميور ريزون اللي كتبين بانك ما كتلبسش مزيان التصويره ديالك في لاكارت ناسيونال مكتوب حداها سبام. سي في سالينا باقي معكم. L'émission continue. imadflaradio.com ou la page Facebook ديال شادي FM. Rendez-vous demain matin à 7h sur Shada FM.